قالك حب الريح ونزلت الأمطار، نبت الربيع وأحسنت الأزهار، وفاضوا الوداد الكبار، سير هاد الماء في جوف البحار، سبحان من خلق الليل والنهار، سبحان من خلق الشمس والقمر، سبحان من خلق النجوم يدوي على البشر، وغابة البر فيها شلة وحوش كبار، الضبع غدار والحلو في هنكار، والسبع في غابة الزهير. الماء ولا الفوت، لما كانش فيه الماء غتموت. حنا في العباد في دار الداري الغرب، والحمد لله على الاشتواء، تبارك الله عطاتنا واحد الخضوريه، عطاتنا واحد المهم بخير الحمد لله على الاشتواء هذه، يعني جات الربيع وزاد الغله ديال الزراعه ديال تبارك الله الخيرات، ونطربوا الله تيسير. ولا الربيع موجود، العلف قليل هاد الساعه مهمه، واخا كاين العلف ولكن كاين الربيع، يعني الربيع وجد مع الشتيوة هادي تبارك الله الخيرات، والعلف راه قليل، يعني العلف تنعطيو قليل هاد الديامات، كاين الربيع كاين عادوا فين ياكلوا. الحمد لله الماء موجود تبارك الله، دابا تزاد الماء في هاد الشتيوة هادي، وهادي تزاد الماء ولا الماء مزيان تبارك الله، ماشي ولا البير فيه الماء مزيان، ولا تزاد فيه شويه الماء، ما بقاش كما كان كما الاول، والحمد لله ما بقيناش نحتاجوا حتى البير لا والو، الماء ولا موجود هذه الساعه، المهم الماء كاين الماء هذه الساعه، المهم موجود كاين هذا من القدام، مهم العام هذا العام يكون زوين ان شاء الله، تنطلبوا الله التيسير، هذا العام هذا غادي زوين، يعني مره كتصب مره كتذكر، المهم الشتواء مزيانه، المهم ما كتضرش وما كتخليش الخساره، المهم غدا مزيانه. الشتاء مزيانه، وهذا راه مارس حارقه برقه، وتلعب بطن الحوت، والزرع زيان، الزرع ولا خضر مع الشتاء مخير، خصو على الملح، والبهايم شبعوا، والبهايم عندنا شبعوا، كل شيء شبع، تبرعنا مع الشتاء تبرعنا خيرات ربي، خيرات ربي، هذا راه بطن الحوت، ذات تقول لك الدرا الموت ولا الحوت. الماء ولا الفوت، لما كانش فيه الماء غتموت. الحمد لله على الشتيوة هادي، غتنوض الربيع غتمشي غتمع شوية وزرع شي شوية اللي هو مسقيرة غادي تعاونو هاد الشتا، والآخر نترجاو فيه الله، أما الكسيبة راه غتشبع دابا الربيع والله يجعل البركة. ما تخص ما دير حتى حاجة، غتزيدو نور على نور، دابا راه كاين عاد الدواء دابا وتداوي على الصدى، هادي غتغسل له الصدى، غتغسل له داك التجرة فين كلها، غتغسل له هاد الشتا هادي. إيوا البير راه كيتقام غالي، 8 الملايين 7 الملايين، كاين 60 متر 70 متر يتقام. دابا الماء تزداد، دابا الماء تزداد شوية، ولكن البوطة راه تطحن البوطة، الخدام كتسقي بربعة البوطة تعرفي بشحال، البلاد كتشرب الماء، حيت ما سبعناش فوق الشتا ما سبعناش ماء، دابا هادي من 2016 وهي الأرض ما شبعتش ماء، البير خاوي كتسقي به جوا في شهر سبعة شهر ستة تيبدا يرجع الماء، تيبدا يهرب الماء، ما عندناش الضو والله ما عندناش إمكانية باش نديرو الضو، كنسقيو البوطة. لا بغيتي دير الضو للبيع للسوندا راه خصك الساعه ديال الفلوس، ها خدك ديال الفلوس باش غتصاوب بوطه واش غادي الضو تما هي، وما غيساعدوكش يعطيوك مكانه كبيره، تيقول لك مكانه كبيره ما كاينش، خصك ليها البلان وخصك ليها قاوت الهضره، اللهم كندير البوطه شويه شويه، اللهم هذيك 800 كضرب اربع البوطات ب 2000 في النهار، ماشي بحال الضو دابا مع الشتاء حابسين، دابا الشتاء حتى لشهر خمسه شهر سته عاد نبداو نسقيو ان شاء الله الرحمن الرحيم بالبوطه. الصلاه على النبي كطهر القلوب، ترسب الملك يصب التوب، والنظره مع الحباب كتفاجئ القلوب. الحمد لله هذه كرامه من عند الله تعالى، وربي كرمنا بهذه الريه وجات في المستوى ديالها، الحمد لله راه كرامه، الحمد لله، والدنيا غتنشط، حيت كلام الشعراء قالك حب الريح ونزلت الامطار، نبت الربيع واحسنت الازهار، وفاضوا الوداد الكبار، سير هاد الماء في جوف البحار، سبحان من خلق الليل والنهار، سبحان من خلق الشمس والقمر، سبحان من خلق النجوم يدوي على البشر، وغابة البر فيها شلة وحوش كبار، الضبع غدار والحلو في هنكار، والسبع في غابة الزهير. الحمد لله القضية زيانت، تبسطت القضية والافتتاح ديال الحمد لله، واللهم لك الحمد، كانت القضية بوك فتحتنا، كانت القضية تحمست، ويني دابا الحمد لله القضية تحركت، ودابا الربيع وجد الحمد لله، وهذا المطر اللي عطانا سيدي ربي الحمد لله القضيه زينت، الكسيبه كانت مرتت، دابا الكسيبه الحمد لله خير موجود، اللهم لك الحمد، هذا فضل من الله، انعام النعمه من نعمه الله، اللهم لك الحمد.